أهلا يا أبطال، كيف حالكم مع التمارين؟ اليوم معنا أقوى 5 تمارين لبناء عضلة الصدر، والتي ستساعدك على زيادة القوة والحجم وتحقيق التناسق العضلي المثالي. إذا كنت تتمرن منذ فترة ولا تلاحظ تطورا ملحوظا في عضلة الصدر، فهناك احتمال كبير أنك لا تختار التمارين الصحيحة. لذلك اليوم سأعرض لكم أفضل التمارين التي أثبتت فاعليتها في استهداف جميع زوايا الصدر من العلوي إلى السفلي، مع توضيح الفوائد العلمية لكل تمرين. انتظر للنهاية لأن التمرين الأخير هو الأقوى على الإطلاق. جاهزون؟ لنبدأ. هذا التمرين يعتبر من أفضل التمارين لعزل عضلة الصدر والتركيز على اليافها العميقة. يعتمد على تمدد العضلة بشكل كامل، مما يساهم في زيادة ضخ الدم وتحفيز النمو العضلي بشكل أكبر. من أهم فوائده تحسين مرونة الصدر، تقوية الألياف العضلية الداخلية، تعزيز القدرة على أداء تمارين المركبة بشكل أقوى. لكن انتبه، التركيز على التحكم في الحركة هو المفتاح الأساسي للحصول على الفائدة القصوى من هذا التمرين. الغطس يعد من التمارين المركبة القوية التي تستهدف الجزء السفلي من عضلة الصدر بفاعلية كبيرة، مع إشراك الكتف الأمامي والترايسبس في الحركة. ما يميزه عن باقي التمارين يعتمد على وزن الجسم، مما يجعله أكثر طبيعية وفاعلية في تحفيز الألياف العضلية. يمكنك من زيادة الأوزان بمرور الوقت لتعظيم النتائج. أظهرت الدراسات أن هذا التمرين يعزز إنتاج القوة العضلية ويزيد من تنشيط الألياف السريعة للانقباض fast twitch fibers، وهي المسؤولة عن الحجم والقوة. لكن إذا لم تنفذه بالطريقة الصحيحة، فقد يتحول إلى تمرين للترايسبس أكثر من كونه تمرينا للصدر. لذلك احرص على تميل الجسم للأمام وتخفيف الضغط على المرفقين لضمان أفضل تنشيط للصدر. تمرين الضغط بالدمبلز على البنش المسطح يعد من أقوى التمارين الأساسية لتضخيم عضلة الصدر وزيادة التناسق العضلي. لماذا هو فعال؟ يوفر مدى حركة أوسع مقارنة بالبار، مما يساعد على تمدد وانقباض أكبر لعضلة الصدر. يجبرك على تثبيت الوزن، مما ينشط الألياف العضلية الصغيرة المسؤولة عن التوازن والقوة. تثبت الدراسات أنه يزيد من تنشيط عضلات الصدر مقارنة بالبار بسبب الحاجة إلى التحكم في الحركة. إذا كنت تبحث عن تمرين يحفز عضلات الصدر بالكامل بطريقة متساوية، فهذا من أقوى الخيارات على الإطلاق. لكن انتبه، استخدام أوزان ثقيلة جدا دون تحكم قد يؤدي إلى إصابة الكتف. حافظ على أسلوب صحيح وتحكم كامل في كل تكرار لتحقيق أقصى فائدة وأمان. هذا التمرين هو حجر الأساس لأي برنامج تدريبي للصدر. يعتبر المقياس الأساسي لقوة الجزء العلوي من الجسم، ولذلك يستخدم بكثرة في اختبارات القوة لدى الرياضيين ولاعبي كمال الأجسام. لماذا يعد الضغط بالبار أساسيا؟ يستهدف الصدر بالكامل مع تركيز كبير على الألياف الوسطى للعضلة. أثبتت الأبحاث أن الضغط بالبار يتيح رفع أوزان أعلى من الدمبلز، مما يحفز إفراز هرمون التستوستيرون، وهو هرمون أساسي لنمو العضلات. إذا كنت تريد ضخامة وقوة في صدرك، فهذا التمرين لا غنى عنه. لكن انتبه، لتجنب الإصابة تأكد من استخدام التقنية الصحيحة وتجنب قفل المرفقين بالكامل أثناء الرفع. إذا كنت تريد صدرا علويا قويا وممتلئا، فهذا التمرين هو السلاح السري، لأن معظم التمارين تركز على الصدر الأوسط والسفلي، في حين يهمل الكثيرون الجزء العلوي. لماذا هذا التمرين مهم؟ أظهرت أبحاث عديدة أن زاوية الميلان في هذا التمرين تستهدف الجزء العلوي من الصدر بنسبة أعلى من أي تمرين آخر، مما يعطي الصدر مظهرا أكثر امتلاء وتناسقا، مثالي لتجنب الشكل المسطح للصدر، حيث يساعد في بناء كتلة عضلية متوازنة ومتكاملة. لكن انتبه، لا تجعل زاوية الميلان كبيرة جدا أكثر من 45 درجة، وإلا سيتحول التمرين إلى تمرين للكتف بدلا من الصدر. أهم نقطة،
لا تعتمد على تمرين واحد فقط. تنويع التمارين واستخدام زوايا مختلفة هو المفتاح الحقيقي لبناء صدر قوي ومتكامل. أخبرني في التعليقات، أي تمرين هو المفضل لديك؟ وهل لديك تمرين آخر تعتقد أنه يستحق الدخول في القائمة؟ لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس لأن الفيديو القادم سيكون عن أقوى 5 تمارين لبناء عضلات الظهر. عضلاتي، القوة في العلم والتطبيق.